مش وليد جنبلاط اللي رمم سوق رشيا وقرميد رشيا، مين قال له اسمح لنا فيها؟ مش وليد جنبلاط القامي اللي بتفتخر الناس توقف بظلها ينقال له يسمح لنا فيها؟ مش وليد جنبلاط الزعيم اللي الناس بتحسدنا عليه، مين قال له اسمح لنا فيها؟ مش وليد جنبلاط اللي عامل تحالف مع أنطوان سعد طيحافظ على العيش الواحد برشيا، طيحافظ على العلاقة الدرزية المسيحية. وليد جنبلاط اللي بيعني الكنايس قبل ما يعني الخلوات بينقال له اسمح لنا فيها. لا، مش وليد جنبلاط بينقال له اسمح لنا فيها. عملتوا كم حيط برشيا؟ تعالوا خذون. عملتوا كم حيط؟ تعالوا خذون. عملتوا جنينة حملوها. هيك بدكم معيار الحكي، رح نحكي هيك. صار لنا 20 يوم بنحكي. لا، طولوا بالكم يا جماعة، ما بتحرز. أنا بدي أسألكم يا متحالفين ويلي ورا المتحالفين، هو عم بيحكي باسم أهل رشيا، شو عملتوا؟ ولك 50 سنة رجعتوا رشيا للقرون الوسطى، ولك 50 سنة ما علمتوا شاب برشيا، ما فتحتوا مدرسة، ما عملتوا شغلة تحط رشيا على خارطة لبنان. ولك كان ابن رشيا بده يروح يتذلل على ابواب المؤسسات كرمال يحصل على حقه. شو عملتوا لأهل رشيا؟ قولوا لي كم معهد فتحتوا، وكم مدرسة، وكم مؤسسة، وكم مستشفى، وكم جامعة. وليد جنبلاط اللي عم بيعمر بيوت لأولاد رشيا يسكنوا فيها. شو عملتوا انتو؟ بنيتوا قصور، نحن بنينا قاعات عامة. عمرتوا بيوت، نحن عمرنا للناس. نحن ما عمرنا بيوت ولا جمعنا مصاري ولا اشتغلنا بالتجارة، نحن اشتغلنا لأهل رشيا. نحن بنينا قاعات عامة، ما رصفنا حجار ببيوتنا. هيدا نحن وهيدا انتو، خلي الناس تختار. 50 سنة قولوا لي شو عملتوا؟ بيروح نايب بيجي نايب، زحلي تقعد محلك. هيدا هون وهيدا هون، شو عملتوا؟ شو عملتوا؟ قولوا لي شو عملتوا؟ شو انعمل لأهل رشيا؟ كم ضابط انعمل، وكم مدير عام، وكم مؤسسة انفتح، وكم جامعة، وكم مدرسة، وكم مستشفى، وكم مؤسسة؟ ولك هون بمؤسسة المعوقين في 30 ولد، هاو كانوا مخبيين ببيوت أهلهم، يستحوا فيهم أهلهم، يخبوهم الأهل ببيوتهم لأنه مستحيين فيهم. نحن طلعنا، مش بس طلعنا الأولاد على المؤسسة، طلعنا أهلهم على الشمس، لأنه بطلوا يستحوا بأولادهم، بيجيبوا أولادهم لهون بيتعالجوا وبيتحسنوا. خبروني انتو شو عملتوا؟ لا، صار بدي حكي على الوضوح. قالوا عننا، قال نحن عم نهدد أهل رشيا، ونحن عم نبتز أهل رشيا، ونحن عم نهددهم بلقمة عيشهم. ايه يا عيب الشوم. لك نحن اللي من 2005 لليوم ما فات حدا على مكتب من مكاتبنا عندي أو عند هالزلمة وطلب خدمة، وسمحنا لحالنا نسأله أنت مع مين؟ نحن بينقال عنا هيك؟ لك نحن اللي من 2005 خدمنا الغريب، الغريب قبل القريب، مش من رشيا، فيش حدا غريب برشيا، من آخر البقاع لآخر الجنوب. نحن عملنا هيك؟ نحن اللي أخذنا الناس على زنازين المخابرات السورية وغير السورية تنذلهم ونذل أهلهم تيوقفوا معنا، ولا أنتو؟ نحن اللي ذلينا الناس بلقمة عيشة وبالتصريح العسكري على سوريا. إن شاء الله. نحن اللي كنا ناخذ الناس لهون ولهون نبتزهم، ولا انتو اللي كنتوا تبتزوهم؟ سمونا عنجر بإحدى الصحف، حدا من هون محب قال عنا نحن عنجر. لك عنجر معلمينكم مش معلميننا، نحن معلمنا كمال جنبلاط اللي قتلوا عنجر. نحن معلمنا كمال جنبلاط. عنجر معلمينكم، عنجر اللي عملت لكم نواب، وعنجر اللي عملت لكم رؤساء، وعنجر اللي عملت لكم مواقع. نحن هوذا الناس الأوادم عملوا لنا مواقعنا، هوذا الناس الشرفاء اللي عملوا لنا مواقعنا، هوذا الناس الطيبين.